عليك. عليك. صل على سيدنا النبي ونزيدك يا مولانا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. شكر الله سعيكم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. الله يفتح عليك. الله يا عم الحاج محمود. صل على سيدنا النبي. ربنا يزيدك يا عم الشيخ محمود. نعم يا مولانا ان شاء الله. وما الله أكبر. ربنا يفتح عليك. عليك. صل على سيدنا النبي. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. الله يفتح عليك يا عم الحاج محمود. يا الله. يفتح عليك. صلوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. الله أكبر. صل على سيدنا النبي يزيدك يا مولانا. نعم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. عليك. صدق الله العظيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. الله يفتح عليك. اللهم صل على حضرة النبي. اشكر الله. يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. نعم. قل اللهم صل وسلم وبارك عليه يا حضرة النبي. عليك. الله يا عم الحاج. صل على سيدنا النبي يزيدك يا محمود. قل أطيعوا الله والرسول. أكبر.
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. لا اله الا الله. ربنا يفتح عليك. فينا شرهم يا رب. قل أطيعوا الله والرسول حضرة النبي. فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. نعم عليك. إن الله اصطفى آدم ونوحا. الله يفتح عليك. ربنا يزيدك عم الشيخ محمود، طول عمرك في الإيمان. نعم يا مولانا. مدد يا رب. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. الله يرضى عليك. صلوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. نعم يا مولانا. ربنا يفتح عليك. ذرية بعضها من بعض. الله يفتح عليك. والله سميع عليم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. الله. اذكر الله. عليك. ربنا يفتح عليك. صلوا على سيدنا النبي. لا يزيدك عم الشيخ محمود. ذرية بعضها من بعض. والله سميع عليم. ما شاء الله سبحانه وتعالى جل شأن الله. إن قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. الله. الله يرضى عليك برضاه. ما شاء الله. عليك. يا حضرة النبي. صلوا على سيدنا النبي. لا يزيدك عم الشيخ محمود.
ما شاء الله. الله يزيدك. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى عليك. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى نعم. والله أعلم بما وضع نعم نعم. تعليق. والله أعلم بما وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم الله أكبر. تعليق. الله يزيدك يا عم الشيخ محمود. وإني سميتها مريم شيخ الله سعيكم. طيب تعليق. الله يزيدك يا عم الشيخ محمود. نعم يا مولانا. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم الله الله الله. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا الله. تعليق. ما شاء الله. الله زمن. ما شاء الله يا عم الحاج. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا نعم نعم نعم. عليك. وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها
الله يفتح عليك يا عم الحاج محمود. اذكر الله. قال يا مريم أنى لك هذا عليك ما شاء الله. صلى على سيدنا النبي. قال يا مريم الله اذكر الله. صلى على النبي. ما شاء الله يا عم الحاج محمود. الله يزيدك يا شيخ. بس صلى على سيدنا النبي. ربنا يزيدك يا مولانا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يزيدك يا عم الحاج. الله يفتح عليك. الله اكبر. اللهم صل على حضرتك. هو من عند الله. قول. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة عليك ما شاء الله يا عم الحاج